تبع على تيران. نسكن exactement هكذا برك، نسكن في قدام ال commissariat تاع ماكودا، في ماكودا. ضربوا بيناتهم، قلبوا هذيك الطوموبيل. من بعد جات la police، كي جات la police داو الزوج هذوك، تسمى c'est drôle، هذوك الزوج اللي داو حكموهم داخل ال commissariat، فهمتني؟ نقول لك داروا لهم la protection تاعهم. وال troisième هذا اللي مات الله يرحمه ويوسع عليه، جابوه la police داخل في. قلت له كاين une cellule de renseignement اللي راهم يقولوا باللي هذا جاو بالطوموبيل sans matricule وقلبوها. داير هذا واش درنا، حشاها لنا في حاجه، درنا حشاها لنا في حاجه. قال له صحيبو couper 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 عليهم، déjà هذا اللاعب تاع رايحه كاع عليه، تشوف كيفاش ال jeune صغير تروح تفاصيل. هو واش دار؟ لاحها في les réseaux sociaux. انا في طلع عنده واحد 17 18 في انا فاهم هذوك ماشي منها باينين برانيين، parce que انا صحاب الاربعة كاع معروفين كاع بيناتنا، هذا يعرف orienté الناس اللي تجي. قدام l'Amérique، قدام عبد الله. بابا فاصل عبد الله. وين كاين؟ قولي la place تاع بابا ماشي كيما نحطو السير. Voilà، parce que les environs هذا. صح. ومن بعد par curiosité كي بدا يديروا la vidéo، انا déjà جيت retard، جيت وقفت، شفت كيما راني واقف نتايا هكذا. هذا مثلا يدير لك la vidéo، انا وقفت هنا على la droite مخزن، شفت كيفاش داروا عندهم مخزن، واش كان يحكي. درنا له، لقينا عنده قرعه l'essence، ولقينا un faux كيفاش تقولوا un faux permis. ومن بعد طحنا عليه سبنا، وحنايا رجعنا له السبان وطحنا عليه، قلب لنا طوموبيل، قلب لنا لهم الطوموبيل. ومن بعد الزوج داوهم la police، وهذاك السيد حكمنا، ومن بعد نحاولنا la police، ومن بعد جينا تبعناه باش نحيو la police. انا ال message اللي كان رسيم العدالة، يا خويا نطلب السماح اذا غلط عند ربي، اذا غلطت بالكلمة ربي يغفر. و je n'ai jamais fait quelconque crime dans ma vie. انا كنت قدام الراجل اللي هضر، هو عنابي يسكن في les HLM 96 في الاربعة.